انت حاليا اخذت المردود المادي والمستوى المعيشي اللي كنت تتوقع انه تعيش به حاليا؟ والله لو كان بسمار للفلك كان سمرته قبل 2000 حتى ما يفتر الفلك، عليه يفتر. بسنة 2003 بأيام عاشور انخطف ابن علاوي، خطفوه المعدان، جبته ب 16 مليون، افترت. بسنة 2005 بمنع تجوال 4-5 أيام ببغداد خسارتي 240 ورقة بيوم واحد. عندي شريك أبو عمر، قالوا لي توفى الله يرحمه، ما أتذكر، 6 أيام أو 5 أيام منع تجوال، وحمل طماطم من سوريا لما توصل العراق هنا بغداد، 5 تريلات كلهن تلفة. صارت خسارتنا 480 ورقة، 240 علي و240 على علي. رجعت اشتغلت على الشيب على إيران، أكل مني واحد إيراني بحدود 80 ورقة. رجعت دعم حسن وتكسر وراحت السيارة، كان عندي مرسيدس معيون. رجعت كهرب ابن المرحوم الله يرحمه. رجعت علاوي دا أوباما، عندنا أوباما طلع بيها، بعناها ب40 ورقة رقم، انفصلنا 4 ديات. رجعت احترق بيتي. هسه لو سامر الفلك على قبل، انا حاكي اكثر من مرة، الناس تدري بيها، انا فلوسي مجمده كانت ذاك الزمن. ذاك الزمن انا عبد الله شاو معروف، صاحب مكتب مال خضرة مخضر، وعند سياراتي وعمالي وكذا. هذا حالي، لا تأمن الدخل فلك، لا تأمن. شلون عايش حاليا؟ والله عايش، ابني ما مقصر وياي، ينطيني، واخذ راتب هاي مال رعاية اجتماعية 173,000 بالشهر. بالشهر. وهذا تختصرها بهذاني؟ ها؟ مو مأساة يعني. شوف مرات بالواقع الحالي، يعني شخص مثلا تحسه الدنيا كلها منتهية بعينه على أبسط حادثة. أنت جاي تحكي بهاي الأشياء كلها صارت ضربة ورا ضربة، وأنت بقمة الابتسامة والعنفوان والطاقة. اسمع، لا تأمن الفرح، دور جيبه وشوف جايب لك دمع من تخلص الفرحة. متاجر دنيتك والسوق مو مضمون، والرب حاله بده يكيف بربحه، مثل مد وجزر والدهر ما معروف، ونقابل الليل يكشع لو طلع صبحة. ولكن من تعلب جنحه لاح الغيم، خاف ببطره يبتد ما يرب جنحه. كم صاح صبح بيدين كف الموت، وكم معلول طاب من علل وصحة. ايه دنياك هاي تبيعك وتشريك، عندها عيون صلفه وبالفعل وكحه. لم شليل عمرك غربل المحصول، شنه تريد منه تبصروا اصحى. اخنق مشتهاتك، حط ملح للراي. يا سلام، اخنق مشتهاتك، الله اكبر، حط ملح للراي. المسخ طبعه بعد ما يفيد لك ملحة، عق الراي عمرك خاف يركض بيك، بيد ابليس بالك تنحسب سبحه. كاروك الوقت بالك تامن ولا مجبور، نام عيونك بفتح.